خبي في قلبه مسكين، ما حبش يبين كاع والو. جا قرا سورة الفاتحة وراه مسكين. يا خويا الله يرحمه. سلام يديروها يا خو. انا يما انا ولا شتا يما، انا ما تفداش، انا دفن اخويا صغير، انا كنت في الحبس وما شتاش. انا لا شتا انا يا اخواني، يا بالك انا نتمنى نشوفها، توحشتها انا يا ولا هم هادو يماهم كيما يماهم يقولوا ماما انا ما عنديش. يا خو يما يماك وانا خوك وانا خاضع عند ربي شبيك يا خوك، وعلاش ما تبكيش يا خو؟ يا خو ادعي لها، ادعي لها هكذا انت تستعد. يا خو شوف انا نبكي على يما، ما بكي حتى واحد. بصح يا خو انا يا عباد اللي يديروا فيها نفس عندهم يماهم، عندهم باباهم، ياكلوا يلقاو يماهم. واش عما يا خو، جبتنا رميتنا.